السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا إن شاء الله هنبدأ في كورس التعليم صيانة الكارتات موديل البابل. تمام. الكورس ده هيكون على قناتنا على اليوتيوب. هنقدر نتعرف منه على معظم الأعطال الموجودة للموديلات دي. وبعدين ما شاء الله معانا تشكيلة كويسة هنقابل فيها أكتر من عضو. تمام. طالبين دعمكم واشتراككم على القناة وزيادة التفاعل عليها علشان تقدروا انكم تشجعونا ان احنا نستمر. وان شاء الله هنبدأ الكورس ده كله كامل ما نشوف تعليقاتكم وتفاعلكم على القناة، وتوكلنا على الله. الله المستعان وربنا يوفق الجميع ان شاء الله.